الخير عليكم اخوتي المشاهدين ديالي، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وكنشكركم اخوتي وكنسلم عليكم داخل الوطن وخارج ارض الوطن، وكنشكركم اخوتي كلكم، وعيدكم مبروك وعيدوا بالصحة واش ما تمنيتوا اخوتي في قلبكم واش ما تمنيتوا. ومريض الله يشافيه، واللي عنده شي حاجة الله يحققها له، والله يجعلنا اخوتي ربي الحبيب يحين علينا جميع المسلمين اخوتي، ويخرج اخوتي هذا العيد علينا بالصحة والسلامة. هذا اخوتي هو ولدي، والتحيه ليلو اخوتي. شوف عبد الغزال عندي الله يخليه لي، واللي عنده ابنه الله يخليه له، واللي عنده اخوتي يماه الله يخليها له، واللي عنده اباه الله يخليه له. اجي بينا فحدي. وكنشكركم اخوتي بزاف بزاف بزاف، وعيدكم مبروك اخوتي، وعيدوا بالصحة والهنا باش ما تمنيت من قلوبكم يا المتتبعين ديالي. قول شي كلمة. تحياتي خوتي، الله يعزكم ديما خوتي ديالي عز. ايوا خوتي المتتبعين ديالي حبايب ديالي، كيفاش كما قلت لكم بارك العير وعواشركم مبروك اخوتي، يدخل لكم بالصحة والسلامة. هذا حنا خوتي نديرو الغدا ديالنا، نديرو الغدا ديالنا البسيط اخوتي بسيط. درنا خوتي غير الطعام، ودرنا خوتي الدجاج بلديين، حيتاش اخوتي السوق ما عندناش، السوق جانا بالعيد. دابا السيمانة كلها خوتي غنجوزوها بلا تا حاجة، نكذبوش عليكم، غنجوزوها لا خضرة لا تا حاجة وحده. درنا خوتي الغدا ديالنا بسيط، الكوكوط ديالنا هي الطير. درنا خوتي الغدا ديالنا بسيط على الدجاج بلديين، واحد باقي لنا واحد شوية خبزو. ايوا قلنا نقضيو حاجة احسن ما نديرو تا حاجة. ايوا خوتي وهادشي اللي عندنا ونوريناه لكم، ومنين نديرو الغدا نسقيوها معاكم ونشاهدوه معاكم اخوتي. وسمحوا لنا وقبلوا علينا خوتي، ما حنا عاد دراوش، قبلوا علينا خوتي. والمغاربة كلشي درويش، والمغاربة كلهم اخوتي المتتبعين ديالي، وكل اللي كيتابعوني شي واللي كيتابعوني، والله يعاونهم والله يسهل عليكم اخوتي، والله يرزقكم الصحيحة والسلامة وطول العمر، والله يرزق الامة سيدنا محمد كاملة الصحة والسلامة وطول العمر، وتهدن هاد الامور، ما يبقاش هاد الاغلى وما يبقاش هاد الاسعار بزاف. وحنا خوتي دراوش والحمد لله، والله يحترمنا مع الدراوش. هذا خوتي هو الطعام ديالنا، رشنا عليه الماء، حنا خوتي نحركوه غير بالمعلقه. واخوتي منين نديروه يطيب نشاهدوه اخوتي معاكم. وسمحوا لنا اخوتي وقبلوا علينا بزاف بزاف بزاف. الله يسهل اخوتي عليكم وعلينا وعلى الامة سيدنا محمد اخوتي كل، الله يسهل علينا. واخوتي نتوما مما يكون شي اموركم مزيانه، شوفوا نتوما اخوتي مع الاجواء، كاين شي اخوتي حرارة، كاين شي اليوم اخوتي راه الغربي. والله تعالى وتبارك اخوتي يحن علينا ويحن على عبدو كله، والحمد لله الخوت على كل حال. هذا اخوتي هو الطعام ديالنا، هو باقينا اخوتي ما درناه شي يتفور، غادي اخوتي نديروه. ولقينا اخوتي الغدا ديالنا بسيط والحمد لله اخوتي. هذا الشيء اللي كاين اخوتي، اللي لقينا اخوتي غنشاركوه معاكم اخوتي. واللي ما دارش اخوتي يسمح لنا، انا ما كنقدرش اخوتي نبين داكشي الماكلة، ما كنقدرش نبينها حيتاش عارفه اخوتي الدراوش كاين اللي ما عندوش اخوتي حتى حاجة، كاين اللي اخوتي في الزنقة الله يحسن لها والله يكون معاه ومعانا ومع جميع المسلمين. وكاين اخوتي اللي عنده الله يزيدو، واللي ما عندوش الله يعطيه، الله يرزقه، والله يرزق اخوتي الصحة والسلامة هي فوقيه، ويرزق من مور الصحة. الله يرزق اخوتي اللي عنده اللي ما عندوش، الله يسهل اخوتي عليكم وعلينا. السلام عليكم المشاهدين، عيدكم مبارك سعيد، قبل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. هذا خوتي هو بني بلال، كنسرح معايا الكسيبه، وعندي بني الكبير الله يخليه لكم، الله يخليه لي والله يخلي لكم حتى نتوما وليداتكم، اللي ما عندوش الله يرزقه خوتي الذرية الصالحة. وعندي الطفيله ديالي في la fac، عندها خوتي هذا العام الاخر في الجامعة، وولدي رضا خرج من الجامعة حتى هو خوتي ما قراهاش، عنده الباك. ودعوا لنا خوتي يجيب لي مربي شي خبيزه، ودعوا لي ودعوا لي خوتي يجيب لي مربي شي تيسر من عندك الحبيب يا ربي. والله يجعل اخوتي المسلمين كلها يدعوا لوليداتهم يجيب لهم ربي تيسر ويسهل اخوتي عليهم شي خدمة تكون سهلة مهله. وديروا لنا اخوتي j'aime، ما تنساوش اختكم تجيب ليا، عاونوها باش ما سخر لكم الله، بالله يرحم الوالدين بال j'aime باش ما بغيتوش الله يرحم الوالدين ديالكم كما قلتوها اخوتي منكم سمن وعسل. الله يسهل اخوتي عليكم وعلينا وعلى جميع الامة سيدنا محمد كاملة اخوتي. هذا خوتي هو الغدا ديالنا بسيط،. درنا خوتي العيد، درنا غير الطعام، والطعام اخوتي هو مخير، فيه الاجر، فيه اخوتي كلشي. وغير نصور لكم اخوتي غير لقطة بلقطه. وقبلوا علينا اخوتي المتتبعين ديالي، قبلوا عليا الله يرحم والديكم، الله يسهل عليكم. ديروا اختك j'aime، ديروا لي j'aime اخوتي، قبلوا عليا الله يسهل عليكم وعلينا. صافي شوف هكا كنت صافي الله يعافينا. بسم الله. الصلاة على النبي. انا اخوتي الطبسيل غير الدجاج. ها انت اخوتي الخضرة ما عندناش السوق، جانا من العيد ما تسوقناش يا اخوتي. قبلوا اخوتي على اختكم الجدية. لقينا الغدا اخوتي بالصيف وصافي يا اخوتي، ماشي مشكل. قبلوا علينا اخوتي، ما نساوش اختكم الجدية، ديروا la j'aime، بارطاجيو اخوتي مع هذا الفيديو. ما خدمنا شي واحد نصيب. الا خوتي هذا هو الغدا ديالنا البسيط، شاركت اخوتي معكم. سمحوا لي بزاف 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 بزاف، وعواشركم مبروكه، عيدوا بالصحة والسلامة نتوما وليدكم والامه سيدنا محمد اخوتي كلها. هذا اخوتي هو الغدا ديالنا، واللي بغى يتغدى معنا مرحبا، من مدينة ديال وزان، منطقة وزان اخوتي، مرحبا بكم والف مرحبا. السلام عليكم، بقاو على خير.